كملنا العشي، هاي طلعتنا مال اليوم للصيد. كملنا تقصيص فواكه. يلا محمد، خلينا نكمل بصل. خلينا شلون الكريسماس هنا اليوم محمد؟ كله تمام. والله احسن. شو ورا الكريسماس؟ كل شيء ما وراي يا اخوي. يعني شو اسمه، دير بالك. يلا روح. زين، نفتح سيمات ويتدلل ابو جاسم اليوم. يابا، هذا الدجاج ماي ترى، هذا صيدنا. صيد هذا خالي مال القنص. هذا صيد مال القنص هاي قلته. شلون الشوي؟ بعد لا ايدك ابو حسين. حبيبي، 6 مليون عافية. يسلموا يسلموا، لك عاش. انت العايش. حسين، هم ننتقل شو الطماطة على مود يجيني والدجاج والبصل. حاليا كمل العشية، راح ننقل. مديت سفرة يا ولد. سفرة يا ولد. شباب، بعد ما اوصيكم اشتراك و like وتدللون علينا. ان شاء الله كل طلعة راح نصورها، وفي امان الله و bye bye.